دونك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وصلنا لي بارامتر دو ديسبيرسيون وغنتكلمو على لا فاريونس. دونك قبل تكلمنا على لا مويان، شفنا مثلا الا كنا تلاميذ قرينا مثلا واحد المادة ديال الجغرافيا وعطاتنا الأستاذة النقاط. هذوك النقاط اللي عطاتنا كاملين، مثلا حنا 10 ديال التلاميذ عطاتنا النقاط كاملين، حسبنا لا مويان. كيفاش درنا حسبنا لا مويان؟ خدينا ديك النقاط ديالنا كاملين وقسمناهم على العدد ديالنا. العدد ديالنا هو 10، دونك هذاك مويان. دابا الهدف هو نشوفو لا فاريونس، نشوفو حنا هاد التلاميذ، هاد 10 التلاميذ واش بعاد بزاف على لا مويان اولا قراب بزاف لا مويان. هذا هو لا فاريونس. لا فاريونس سي اون ديسبيرسيون دي فالور اوتور دي مويان. يعني ديك النقاط اللي جبنا بغينا نشوفو التشتت ديالها بارابور ا لا فالور سونطرال اللي هي لا مويان. La dispersion des valeurs autour des moyens, c'est la variance. La variance. La variance, la signe ديالها هو هذا. ما عرفتش شنو هي هاد شنو كنقولوا لها، ولكن المهم هما هادو. كاينه اس وكاينه هاد اللعيبه هادي. هاد اللعيبه هادي وقتاش تنكتبوها الا حسبنا لا فاريونس داخل لا بوبيلاسيون. يعني مشينا لا بوبيلاسيون كامله وقرينا، بغينا واحد الكاركتير مثلا، وشفنا لا مويان ديالو، وشفنا هاد لي كاركتير اللي حسبنا بشحال بعاد على لا مويان. يعني اشنا هي لا فاريونس ديالهم. الا كنا كنحسبوا لا فاريونس وسط لا بوبيلاسيون تنديروا ليها هاد لا سيني. اما الا كنا وسط واحد لي شونتيون، واحد العينه، كنديروا لها اس او كاري من بعد نعرفوا علاش او كاري. La variance, c'est une dispersion des valeurs autour de la moyenne. عندها دو سيني، سواء كنا في لاشونتيون اس سواء كنا في البوبيلاسيون. هاد لا سيني هادي. La relation ديال la variance. La variance est égale à la somme carrée des écarts مقسومة على le nombre des valeurs. La somme carrée des écarts مقسومة على le nombre de valeurs. بمعنى نجيو للمثال باش نفهمو. Dans une distribution simple. دابا عرفتو شنو هي distribution simple؟ حيت قلنا في الحصه اللي فاتت شنو هي لا ديستريبيسيون سامبل، شنو هي ديستريبيسيون دو فريكونس. لا ديستريبيسيون سامبل ما تيكونوش فيها الترددات. يعني مثلا حنا 10 ديال التلاميذ جبنا النقطه في الجغرافيا، كل واحد النقطه ديالو، واحد ما كيشبه لواحد، يعني ما كاينيش الترددات. دابا بغينا نحسبوا لا فاريونس ديالنا ديال انتشار، كيفاش دايرين هاد النقاط ديالنا بارابور او موين. هي قلنا العلاقه لا فاريونس est égale à la somme. اس هي لا somme، سي هي كاري، او هي دي زيكار. ها لا somme، ها كاري، ها لي زيكار. اشنو هو ليكار؟ هو التباعد ديال النقطه ديالي اكس اي بارابور على موين. كيفاش ندير نحسب هاد التباعد؟ شنو هو ليكار؟ ليكار غندير نحسبو، غنشد النقطه ديالي ونقص منها لا موين، غنشد النقطه ديال واحد اخر ونقصها من لا موين، ندير النقطه ديالو ناقص لا موين، النقطه ديال الثالث ناقص لا موين، النقطه ديال الرابع ناقص لا موين، النقطه تنوصلوا ل10. هادوك هما لي زيكار. اش غندير دابا منين نحسب ديالي وديال واحد اخر والزميل ديالي 10 بينا؟ غنجمعهم وغنرفعهم أس 2. دونك لا somme carrée des écarts. عفوا لا somme carrée des écarts. لا somme carrée des écarts. حسبنا لي زيكار ديالنا يعني بشحال متباعدين، يعني لا ديسبيرسيون ديال لي فالور ديالنا بارابور على موين. جمعناهم كاملين ب10 بينا و رفعنا داكشي أس 2. ديالي حسبتها ورفعتها أس 2، ديال الاخر حسبتها ورفعتها أس 2، ديال الثالث حسبتها ورفعتها أس 2، وكلشي جمعناه. منين جمعنا هادشي كله وقسمناه على العدد ديالنا، لو نومبر دو فالور. حنا شحال بينا؟ حنا 10، دونك قسمناه على 10. هذه هي العلاقه ديال لا فاريونس. ما تبقى غير ديفلوبمون ديال هادشي، غير شويه الماتيماتيك.
الا شديتي هاد لا سوم كاري دي زيكار ونشرتي هادشي اس اثنان غيعطيك هادشي، غيعطيك لا سوم دي زيكس اي او كاري موان لا سوم دي زيكس اي كلشي او كاري على ان، و ان قلنا في المثال ديالنا هي 10، كلشي عاوتاني مقسوم على ان. المهم هادشي غير لو ديفلوبمون ديال هاد العلاقه، لو برينسيپ انا هو تفهم علاش شنو هي لا فاريونس. اصلا لا سيري كامله هو نفهمو علاش وكيفاش، هذا هو المشكل. اما هادشي كيبقى ديفلوبمون، كيبقى ماتيماتيك، كيبقى شويه الحفاظ. دونك الا ديفلوبيتو هادي غتخرج لكم هادشي لا سوم دي زيكس اي. اذا كل فالور غنرفعها او كاري هو الاول، غنرفعها او كاري هو الاول ديالي وديال الزميل ديالي وديال الاخر، ومن بعد نجمعهم. هاد لا سوم دي زيكس اي شنو هي الفرق ما بين هادي وهادي؟ هادشي اللي بغيت نشرح. هادي غادي نجمع ديالي او كاري وديال الاخر او كاري والاخر او كاري والاخر او كاري ونجمعهم. هادي لا، غنجمعهم لي فالور غنجمعهم بلا ما نرفعهم او كاري، بلا ما ندير لهم او كاري، غنجمعهم كاملين ب10 بينا عاد